سلام. شوفوا لي البنات، خرجت اليوم لقيت هذا القفاز السحري لإزالة المكياج بالماء فقط. alors شريتها، هاي ليك جاية شابه كبيرة حنينه. alors دوك نشوفوها est-ce que سحري صح، est-ce que كي نمسحوا بها تنقي ولا تغنجق لنا les couleurs في بعضها. alors دوك نسيي شوية، نحط شوية في يدي ونشوف. نعاودك fond de teint شوية، نديرو كل حاجة شوية شوية، شوفوها est-ce que تمسح ولا لا. لا انا كنت حسبتها كي تتشمخ فيها un produit تطلق la mousse ولا شغل تعود رغوه ولا même الحانوت كان حسبها هكذاك، ما على بالوش. قلت له est-ce que كي نشمخها فيها un produit يمسح، قال لي ايه. finalement ما فيهاش، ما فيها والو، ناشفة. دوك كي نشمخها نشوف est-ce que خرج لي فيها produit ولا ما فيهاش. هو اللي يبيع فيها ما على بالوش. voilà دوك نشمخها، هاي ليك نشمخها قدامكم، تقولوش دارت فيها كاش عفسه ولا. هاي نشمخها مليح ونشوفوا الى سحري ولا ماشي سحري. هاي voilà، هاي شمختها très très bien. finalement ما فيها ni produit ni mousse ni والو، ما تطلق والو، تتشمخ برك. هاو المكياج تاعي نشف شوية، دوك نمسحو. voilà ايه والله غير سحري سحري، oui سحري، ما توسخش اليد، هاي propre، ما تغنجقش، مليحة، اختراع هايلة. هاوليك المكياج كاع في يدي، يدي ما فيها والو، مليحة. شوفوا يدي هايلة والله غير هايلة. اشرو ما تندموش.